بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نكمل الدورة التكوينية لتعلم برنامج أوتوكاد. حتى اليوم شفنا لانتروديكسيون، شفنا ديماراج دوتوكاد، دي بريزونطاسيون دانترفاس أوتوكاد. دونك في هاد الحصة إن شاء الله قلنا غادي نشوفو لي موني دي رولون باغ دوتي ديسيني. Donc troisièmement, بالنسبة les menus déroulants, هادو غنشوفوهم en faire à mesure مع la pratique ديال logiciel. Donc le plus important عندنا دابا هو نشوفو باغ دوتي ديسيني، وهاد les menus déroulants كل مرة غادي نشوفو شي حاجة منهم. دونك ان شاء الله نبداو في لا باغ دوتي ديسيني ونشوفو كاع لي كوموند ديال لو ديسان في أوتوكاد كيفاش كيكون الاستعمال ديالو. دونك بالنسبة لا باغ دوتي ديسيني فيها لين بور لي لين سيركل ارك، دونك غادي ندوزو عليهم بواحد بواحد. دونك بور ديسيني اللين، دونك يسيفي باش كنمشي كنكليكي على لا لين، فوالا. هنا تيقول لي سبيسيفي لو بروميير بوين، دونك كنسبيسيفي لو بروميير بوين و ابري كنسبيسيفي لو دوزيام بوين. الى لاحظتو هنايا بالنسبه لو ديسان كنقدر نرسم على 360 درجه. دونك الا درت F8، دونك كنكليكي على F8، دونك غادي يعطيني ان اكتيفي لورتودونال، دونك نبقى ديسيني على هوريزونتال اي فيرتيكال. دونك هاد القضيه مهمه هادي. دونك نعاود نكليكي على F8 هذا ديزاكتيفا. الا لاحظتوا هنا في لا كوموند هنا كيعطيني اورتو اكتيف اورتو اناكتيف. دونك هنا غندير F8 غيعطيني اورتو اكتيف، دونك نخليو اكتيف. قلنا سبيسيفي لو بروميير بوين، سبيسيفي دوزيام بوين. باغ اكزومبل غنديروها ا 200 اونطري، هي هادي. دونك هنا بالنسبه للزوم في لا سوري كاين هذاك الكيرسور الوسط. دونك الا صغرتو كيصغر الديسان، الا دفعتو الفوق كيكبر الديسان. دونك ولا بغيت نتحكم في الديسان كنكليكي على داك الكيرسور كيولي بحال هذا الشكل هذا. دونك كنقدر نحرك هذا لو ديسان ديالي كما بغيت. دونك كنعاود الا دفعت الفوق كيكبر، الا صغرت لتحت كيصغر. دونك ولا كليكيت عليه كنلعب بديسان كما كنتحرك به كما بغيت. سا مارش. دونك نكملو اللين. بغينا نكملو في هاد لو ديسان باغ اكزومبل نجيو هنا نديرو باغ اكزومبل 150 اونطري. الا بغيت نكمل غادي ندير اونطري اون سول فوا، بغيت نحبس هنا غادي ندير اونطري دو فوا. دونك نعاود نجي هنا 150. دونك غادي نكمل. الا بغيت نفيرمي السيفي جيست باش نجي نكليكي هنايا، نجي نكليكي في هاد لو بوين هذا باش نفيرمي هاد لو ريكتونغل. نعاود نرسم لو ريكتونغل بطريقه اخرى. دونك 200 150 200. هنا يعطيه سي اونطري، هو فيرما ليا هاد لو ريكتونغل هذا. دونك هادي هي لا كوموند ديال اللين. نعاود عاوتاني 300 باغ اكزومبل هنا. اكزومبل نجي الوسط هنا. هاد لي بوين اللي كيشعلوا ليا ضروريين، هادو هما لي بوين داكروشاج. دونك ملي كنتحكموا فيهم كنمشيو هنا مود داكروشاج، كنكليكيو باليمين كنديرو بارامتراج داكروشاج، كنجيو هنا كنديرو اكروشاج او زوبجي. هنا عندي اكستريميتي، ميليو، سونتر جيومتريك، نودال، كوادرون، انترسيكسيون، اكستنسيون، انترسيكسيون بيربونديكولير، طونجونت، بروش. دونك هنا غنديرو تو سيليكسيوني وغنحيدو غير هاد لي 3 ديغني. دونك هادو مهمين. بالنسبه للاكستريميتي كيعطيني مربع، بالنسبه للميليو كيعطيني مثلث، السونتر كيعطيني سيركل،
سونتر جيومتريك كيعطيني سيركل، طونجونت كيعطيني سيركل عليها واحد دغوات، بيربونديكولار كيعطيني لونغول 90 دوغري. اوكي دونك هنا نعاودها من هنا، ها هي بارامتر داكروشاج هما هادو هنايا، بارامتر داكروشاج. نجيو ولا بغينا من الميليو باغ اكزومبل، هنا ملي درنا لي بارامتر داكروشاج ملي اكتيفيناهم ها هو عطاني لو ميليو، ها هو عطاني هنا اكستريميتي. دونك بغيت من الميليو غادي نجي باغ اكزومبل 120 300. نقدر ندير باغ ديفو، ندير ماشي بالضروره ندير لي كود. الا كنت كنرسم باغ اكزومبل غنجي هنا بغيت نسد هذا، غادي نجي ندير هنا، انا عارف فين غادي نحبس. نفس الشيء هنايا. دونك هنا عطاني بيربونديكولار، لاحظتوا هاي بيربونديكولار. دونك هادو مهمين هاد لي بارامتر داكروشاج. دونك هذا بالنسبه لإن دغوات. سيليكسيونيو هادشي نديرو سوبريمي. ندوزو دابا البولي لاين. البولي لاين هو متعدد، نشوفو البولي لاين. دونك البولي لاين هو متعدد، خط متعدد بولي لاين. دونك باغ اكزومبل نمشيو هنا نديرو 400 اونطري. الى كليكينا باليمين شنو غيعطينا؟ غيعطينا ارك لور دومي لارجور ارك. باغ اكزومبل نديرو ارك نديرو فيه 150. نكملو هنا 50. عطانا ان ارك واحد اخر. دونك هنا نديرو لين. دونك هنا نمشيو نكملو بلين 300. كليكيو باليمين لونغور لارجور. نقدر نديرو هاد لونغور هادي من هنا لهنا. دونك هنا كيبدل ليا ليبيسور ديال لو تري. دونك هذا قليل في كنستعملو هاد البولي لاين هذا. هذه هي الاستعمالات ديالو. دونك كيعطينا واحد لافونتاج ديالو، هو كيعطينا واحد لالين كونتيني. هذا هو لافونتاج ديالو، ما كيعطيهاش ليا مفرقه. باغ اكزومبل الا جيت نرسم بهاد الفاصون هادي غيعطيني كل حاجه، غيعطيها ليا بوحدها. هذا هنا هذا هنا هذا هنا هذا. دونك هذا بالنسبه للبولي لاين. بالنسبه للسيركل، دونك السيركل هنا بليزيور فاسون بور ديسيني ان سيركل. كاين سونتر رايون، سونتر ديامتر، 2 بوين، 3 بوين، 2 بوين طونجونت رايون، 3 بوين دو طونجونت. دونك هادو بزاف ديال الطرق باش كنرسم ان سيركل. باغ اكزومبل حنا نشوفو سيركل عاديه ان سونتر. دونك هنا شنو اول حاجه غنسبيسيفي فاش كنعطي لا كوموند سيركل تيقول لي سبيسيفي لو سونتر دي سيركل. باغ اكزومبل نعطي هنا لو سونتر هنايا. ابري تيقول لي شنو؟ تيقول لي سبيسيفي لو رايون دو سيركل او لا ديامتر. دونك الا كان عندي لو رايون باغ اكزومبل 150 رسمو السيركل. دونك باش كنزوميو قلنا كنجيو فوق السيركل وكنزوميو. اتونسيون الا زوميت باغ اكزومبل هنا راه غتمشي ليا السيركل. دونك سي ميو نجي نزومي فوق من لا سيركل. دونك هنا الا بغينا نرسم واحد لو سيركل باغاي لهادي ونرسمها بالطريقه اخرى ديال الديامتر، غنجي سبيسيفي لو سونتر ياك، وغنعطيه هنا دي سافو دير ديامتر اونطري. شنو غيقول لي هنا؟ غيقول لي سبيسيفي لو ديامتر دو سيركل. شحال درنا هادي 150. دونك هادي غتكون في الديامتر 300. دونك هادو دو سيركل ايدونتيك عندهم لو ميم ديامتر لو ميم رايون. دونك دو فاسون، اما برسم الرايون دونك كنمشي ديريكتومون كندخل ليه
لو رايون. الا كان عندي لو رايون، الا كان عندي الديامتر دونك كندير ليه الديامتر اونطري وكندخل الديامتر. باغ اكزومبل الديامتر 300 كما شفنا في ليكزومبل. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه سونتر ديامتر، دونك هي هذه اللي شفنا دابا. الطريقه الثالثه دو بوين، دونك من دو بوين نقدر نرسم دو سيركل. دونك بغيت نرسم ان سيركل ما بين هذا السيركل وهذا السيركل، غنجي نعطيه البوين الاول ونجي نعطيه البوين الثاني. نفس الطريقه ما بين هذا السيركل، ما بين السونتر ديال هذا السيركل، باردون، دونك ما بين السونتر ديال هذا السيركل والسونتر ديال هذا السيركل. دونك هذه هي الطريقه ديال باش كنرسموها. 3 بوين، دونك ان سيركل ما بين 3 بوين. باغ اكزومبل غناخدو واحد لي دو دغوات وغنرسمو ان سيركل ما بين هادو. دونك غنعطوه بوين الاول، بوين الثاني اي لو تروازيام بوين. دونك هادو بليزيور ميثود باش نرسم ان سيركل. دونك اول حاجه كنعطيه لو سونتر، باغ لا سويت كنعطيه اما لو رايون اما لو ديامتر اما بالطرق اللي شفنا. ندوزو دابا نشوفو ان ارك، لا كوموند ارك. دونك حتى الارك حتى هو فيه بليزيور فاصون باش نديسينيو. دونك ان ارك هو واحد لو مورسو من السيركل. دونك ارك باغ اكزومبل بغينا نديرو واحد لارك ما بين هاد لي 3 بوين. دونك ارك فوالا. دونك هادي هي لا كوموند ديال لارك، داكوغ. دونك كنسبيسيفي او بروميير بوين لو سومي ديال لارك اي لو تروازيام بوين. دونك هادي هي لا كوموند ديال لارك. لا كوموند الثانيه ديبار سونتر فان. دونك هادي العكس ديال الاخرى. دونك ديبار سبيسيفي لو سونتر هو هذا، سبيسيفي لا فان هي هادي. دونك هذا هو لارك ديالنا. دونك نعاودوها. دونك départ centre fin, départ centre fin. نشوفوا le quatrième départ centre angle. Donc un angle ما عندناش. départ centre longueur. donc هادو plusieurs méthodes باش نرسموا اناك على حساب لا كونترانت اللي عندنا وعلى حساب لي دوني اللي تيكونوا عندنا في لو ديسان. Après, on a la commande rectangle. Donc, rectangle, on clique, spécifier le coin, on le coin. On a les mesures, on spécifier un coin ou il y a les dimensions. Par exemple, on a 3000. Donc, là, la hauteur. La hauteur. Là, on a Y. Donc, Y, c'est par exemple, on va dire 300. وغنمشي هنا غنمشي بلي فلاش باش ندوز الديمونسيون الثانيه. دوك لي فلاش اللي كاينين حدا في الكلافي، كاينين حدا في الكلافي. دونك غنكليكي عليهم باش غندخل الديمونسيون الثاني اللي هو باغ اكزومبل 100. دونك هذا هو لو ريكتانغل ديالي. داكوغ نعاودها. دونك قلنا لا كوموند الاولى هي Y. دونك Y 750. لي فلاش خصني ندوز لاكوط الثانيه، خصني ندوز هاد لاكوط هادي. دونك باش كندوز هاد لاكوط هادي كنكليكي على لي فلاش اللي حدا دونك هنا دونك قلنا 700. هنا غادي نديرو 300. فريق ماشي. دونك هذا هو لو ريكتانغل. نقدر نبداه من هنا من هنا. دونك سيفي جوست باش نسبيسيفي البروميير بوين اللي تاع كنرسم ريكتانغل كيما
كيما بغيتي. دونك هذه هي لا كوموند ريكتانغل. كوموند ديال إليبس. دونك سي كوا ان إليبس؟ إليبس هو داك الشكل البيضاوي. دونك هنا سبيسيفي لو سونتر دو ليليبس، لو سونتر هو هذا، سبيسيفي ليكستريميتي هو هذا، وهنا كنعطوه حيت ليليبس عنده دو زارك، هنا كنعطوه واحد لارك باغ اكزومبل هنا نديرو 1000. دونك هذا هو الشكل ديال ليليبس. دونك نعاودها سونتر بوان اكستريميتي، نقدر نلعب هكا نقدر نلعب هكا كيما بغيتي. لا ميثود الثانية اكس اكستريميتي. دونك نعطو لاكس اكس اكستريميتي. دونك عطينا لو ديامتر الاول، نعطوه دابا الديامتر الثاني، لو رايون الثاني باغ اكزومبل. دونك هذا هو لا كوموند ديال إليبس. لي زاشير. دونك لي زاشير نشوفوهم حتى هما نشوفوهم دابا. دونك لي زاشير c'est une façon de représenter واحد لا surface. دونك اما كتكون ان كوب، اما ان سيكسيون، اما شي ديتاي بغيت نبينو. دونك علاش كيخدموا هاد لي زاشير هادو؟ باغ اكزومبل نكليكو على اشير، شنو يقول لي سيليكسيوني لي زوبجي. باغ اكزومبل انا عطيني هاد لوبجي هذا، وغنجي نختار هنا، غنجي نختار لي تيب ديال لي زاشير اللي بغيت. باغ اكزومبل عندي شي مور، دونك غادي نعطيه هاد الشكل هذا. هنا راه نقدر نبدل لونغل، باغ اكزومبل ندير 90 الا بغيتو نكونو واقفين. باش نبدلو هنا اشير الا بغيت نكبرهم، نكبرو. هنا الا بغيت نبدل لهم اللون ديالهم، دونك هادي هي لا كوموند ديال لي زاشير. نسيبريميها، نعاودها اشير سيليكسيوني. دونك نجي هنا نعطيه شي بالنسبه لينا حنا في لا كونستركسيون ميتاليك، بالنسبه لي كوب ولي سيكسيون. فوالا هادي هي لا كوموند ديال لي زاشيور كيما شفتو. دونك هادي كنستعملوها بزاف، اما في ان كوب ولا ان سيكسيون، ولا باش كنريبريزونطيو واحد لا سيرفاس، اما باغ اكزومبل واحد لو باغداج في لا شاربونش ميتاليك، ولا ان اسكاليي، ولا دونك بليزيور اوتيليزاسيون ديال لي زاشيور. دونك ابري لي زاشيور كاينين لي اون دروات. دونك دروات هوريزونتال. دونك ملي كندير اونطري، هاد الدروات راه ما لا النهايه لها، دونك راه غير محدوده. هاد الدروات هادي ماشي بحال اللين. دونك دروات راه ما محدوداش في ليسباس. كتكون عندي دروات عاوتاني فيرتيكال، دونك هي هادي. داكوغ، عندي هنا ان دومي دروات، دونك محدوده من هنا، ما محدوداش من اليمين. عندي هنا باغ اكزومبل دومي دروات عاوتاني محدوده من اليمين، من الفوق ما محدوداش من التحت. دونك هنا توجور راني ماكتيفي لورتودونال. دونك اون فوا ما يبقاش اناكتيف، دونك هنا راه نقدر هذا دروات نقدر نرسمها في اي سونس بغيت على 360 درجه. نفس الشيء بالنسبه لدومي دروات، دونك هي هادي.
كنرسم بها كما بغيت. بالنسبه لهاد السكيو هذا ديال اكس ايكغيك كيتسمى لو سكيو. دونك هذا الا بقى مديرونجيني دونك كنجي هنا الافيشاج، كنجي هنا عاوتاني كنجي هنا السكيو كنقول ليه اوريجين. دونك ها هو هنا غيبقى في لوريجين. دونك هنا واخا نزومي ما غاديش يبقى يتحرك ليا هاد السكيو هذا. دونك هنا غادي ما يبقاش يبيرتوربيني فاش كون خدام. دونك غيبقى هنا غيبقى فيكس. دونك هادو هما لا بليبار ديال لي كوموند ديال لو ديسان. فوالا الا كان شي تساؤل ولا شي حاجه خليوه ليا في كومونتير. دونك لا بروشين سيونس ان شاء الله غنشوفوا لي كوموند ديال موديفيكاسيون اللي هما مهمين حتى هما، باش ابري ان شاء الله نديرو دي زيكزارسيس باش نفهموا اكثر. الى الملتقى، شكرا.